السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شحال هذه ما صورت معكم. توحشت نتصور معكم فيديوهات. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم، غنبدا معكم ان شاء الله فيديو جديده. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. اليوم غنشارك معكم واحد العراضه ان شاء الله، واحد المناسبه ان شاء الله سعيده. نتمنى تكون كل شيء بخير وعلى خير. غنشارك معكم واحد الحفله ديال التعارف اشنو حضرت فيها. حضرت هنايا البغرير، درت هنا 2 كيسان ديال السميده، وكاس ديال الفينو، نص كاس ديال الفورس الدقيق الابيض، وواحد شويه الملحه، وشويه الخميره ديال الدار، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الدار. فايته مشاركه معكم البغرير. سميتو شويه جوج وخماره حمراء، و4 كيسان ديال الماء. غادا نطحن هاد البغرير، نخلطو مزيان، وغادا نطحنو نخليه جانبا. وغندوز نعجن واحد غنعجن سميتو واحد الكيكه، نخلط واحد الكيكه. وقبل راني عجنت سميتو بيتزات صغار، ما صورتهمش، ما قدنيش الوقت. مره اخرى ان شاء الله نصور معكم. صورت طيبت بيتزات صغار، وطيبنا الكيش صغير، لي طاغت صغار. الكيش يا ربي، يمكن نبغي ندير لي طاغت، ما درتش لي طاغت، درت على كيش صغار عمرتهم. هنا غنطيب البغرير وغنطيب الكيكه، وغادا نشارك معكم العماره اللي درت في الكيش. وصافي، هذا هو البغرير. دابا غنطحنو، غنطحنو هنايا ونخليه جانبا. نطحنو الطحنه الاولى، ومن بعد عاد غنزيد فيه الخميره. غنزيد دابا خماره حمراء، وغنغطي عليه. وغندوز نخلط معكم الكيكه اللي فيها 4 البيضات، وكاس السنيده، واحد زلافه ديال الدقيق، تقريبا كاس 2 كيسان ونص ديال الدقيق، واحد نص كاس ديال الحليب. هذا غندير فيه واحد نص كاس ديال الحليب. غندير فيه واحد المعلقه صغيره ديال الخل ابيض، الخل الابيض، وسميتو 2 خمارات. هنا غندير البيضه، 4 البيضات، 6 قبيصات الملحه، 4 البيضات، كاس السنيده. كيكه عاديه درتها، ماشي شي حاجه، شي كيكه عاديه باش نعمر بها الطابله وصافي. على قد الحال، بنادم ما يكلفش على راسو، اللي موجود يصايبو. صافي خلطت هنايا، غنخلط هاد الكيكه، وغادا نطربها بالطراب الكهربائي. غنزيد فاني، زدت ساشيه ديال فاني. كاينكم ديروا الفاني ولا ديروا الحامض باش ما تنسموا. بغيتو تنسموها، انا درت الحامض، درت الفاني حيت باغا غندير بها، نزينها بالكوفيتير من الفوق واللوز ايفيلي. صافي غنطربها مزيان هاد الكيكه. هاد البيض والسكر غنطربهم مزيان، نزيد الزيت، ونزيد الحليب. هذاك الحليب وداك الخل كيخلي هذيك الكيكه كتجي هشيشه ورطبه. صافي غنبدا نزيد الدقيق، زدت الزيت، ودابا غنبدا نزيد الدقيق شويه بشويه. دقيق على حسب الخليط. واخا غنقول لكم العباره، راني درت هذيك الزلافه كلها تقريبا فيها 2 كيسان ونص ديال الطحين، ولكن راه على حسب الخليط. الطحين راه على حسب النوعيه ديال الطحين، بعض المرات يشرب، بعض المرات ما تيشربش. صافي غنزيد هنا الخماره، درت 2 خمارات. الخماره الاخرى كاينه باقي ما زدتهاش. 2 خمارات. صافي غنطربها مزيان، نطربها مزيان حتى نخدمو بالطراب حتى يدخل لينا داك الطحين مزيان، ما يبقاوش فيها الكويرات. وكنبقاو نزيدو الدقيق بشويه بشويه، تنشوفو عيننا ميزانه. الكيكه معروفه ما تكونش ثقيله بزاف، ما تكونش خفيفه. الا كانت خفيفه بزاف غديروها في الفران غطيح لكم، غتهبط. خاصها تكون عاديه، تكون سميتو عجينه ثقيله شي شويه، ما ثقيله ما خفيفه يعني. تشوفوا الخليط كيفاش. بعض المرات كديري دقيق ناقص وكطيح، كتهبط في الفران، كتجيش منفوخه. صافي دابا غادا دخلت هذاك الدقيق كله، زلافه ديال الطحين. انا ما عبرتش بالميزان، ولكن راه زلافه ديال الطحين راه فيها تقريبا شي 2 كيسان ونص. صافي غنديرها في هذا المول هذا اللي مدهون بالزبده والدقيق مدردر بالدقيق. غادي ندخلها للفران، غنشعل على 160 درجه، غنشعل عليها من التحت حتى طيب ليا، ونعاود نشعل عليها من الفوق.
هادشي كله راه طيبته في الليل، طيبته في الليل والغد ليه كانوا جايين عندنا الناس، طيبته اليوم في الليل. هذا هنايا درت واحد البصله مشلضه، بصله وحده مشلضه شلطتها مزيان، غندير عليها واحد الرويس تاع الثومه، درت شويه الزيت، المليحه، البزار، وغنزيد عليها ستر ديال الدجاج اللي كنت غسلته بالليل تا هويا بالحامض والخل وخليته تتسقطر مزيان تنشف، وقطعته مربعات صغار. صافي غنزيد عليهم دابا هاد الستوره ديال الدجاج ديال لادانت، كاين لكم ديروا الدجاج، انا درت لادانت. صافي غنخليهم يتشحروا مزيان، نشحرهم مزيان، من بعد غدا الكريمه ديال لاباري اللي غنخويها على الكيش ما خلطت ما صورتهاش معكم، ولكن من بعد ان شاء الله نصورها معكم. درت فيها غير نص سيطر ديال الكريمه، ودرت فيها 4 البيضات، كريمه و4 البيضات، وخلطت طربتهم مزيان وخويتهم عليهم ودخلتهم في الفران، دخلتهم الفران جاو زوينين، جاو بنان. وحكيت عليهم الفرماج حتى هو، الكريمه درت عليها ملي خلطتها مع البيض درت عليها الفرماج، فرماج احمر. صافي غنخليهم يطيبوا مزيان تيطيحوا مزيان. ودابا غادي ندوز نطيب البغرير. هنايا زدت فيه واحد شويه الخل باش يجي شويه مفشفش. هاد المقله عندي ماشي ما بقاتش عندي المقله ديال البغرير، ناخذ مقله ان شاء الله. هاد المقله اللي خسرات ليا المقله ديال البغرير هادي درت معاها الخاطر وصافي حتى هي مابقاتش كطيب ليا مزيان، كتجيبش البغرير زوين. صافي غنبقى بحال هكا نطيب البغرير كله، من بعد نرجع معاكم نبغي نعمر العماره ديال الكيش. وسميتو لاصوص ديال البيتزا هي صايبتها قبل، صايبتها كانت موجوده عندي. لاصوص ديال البيتزا راه فيها مشاركه معكم. هنايا غندوز نعمروا البيتزات الصغار. هي لاصوص جات زوينه، هذيك لاصوص اللي كنت مشاركه معكم فايته مشاركه معكم في القناه. عمرتهم بالطون وسميتو لاصوص والطون وفلفله مشحره وبصله والزعتر والزيتون كحل. وهنا اللي كيش كنعمروا فيهم. هنايا غادي ندخلهم حتى هما الفران. صافي غنطيب كلشي غنطيبو بالليل وغنخليه حتى الصباح، وغنشارك معكم الطابله ديالي كيفاش جات. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا اللي قدمت لكم اليوم. مازال ان شاء الله غنشارك معكم حويجات زوينين، نتمنىكم يعجبوكم. شحال هذه ما صورت معكم، كان عندي شي ظروف قاهره ما قدرتش. ان شاء الله دابا غنرجع معكم ان شاء الله بالجديد. نتمنى تدعموا القناه ديالي وتشجعوها. زعما ما القناه دابا تقريبا 3 سنين وانا خدامه فيها والو، ما كاينش شي حاجه نهائيا. من نهار جاني الكود ما جاتني حتى شي حاجه، ما عمرني تخلصت فيها ما والو، خدامه وصافي. نتمنى تشجعوا القناه ديالي وتدعموها ان شاء الله، تعاونوا معايا. صافي هنايا كملتهم، هما غنخرجهم من الفران. شوف كيفاش جاو زوينين، جات هاد العماره زوينه. هذه الطابله ديالي بعد ما قاديتها وسميتو ها البغرير المسمن تا هو ما شاركتوش معكم، ما درتو قبل. ها الكيكه اللي صيبت دهنتها بالكوفيتي ودرت عليها اللوز ايفيلي. دوك الحلوه تاهي مصايبينها هي ديال الدار، الكعبه والرخامه والبهله والفقاص وحلوه الكوك والسميده. من بعد ان شاء الله نشارك معكم. وهذوك سميتو دوك دوك الجبيبينيات درت فيهم مملحات، ودرت واحد البريوات واللوز والكركاع. وهذه هي الطابله ديالنا اللي شاركت معكم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله نشارك معكم حوايج زوينين. ونتمنى ما تنساوش تبخلوش عليا بلايك وبارطاج. وبسلام عليكم والى اللقاء ان شاء الله مع الجديد ان شاء الله باذن الله.